اهلا وسهلا بكم اعزائي الطلبه، اسعد الله مساءكم. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وبالف خير ان شاء الله، وتكونوا بصحه مزيانه وانتم كتشاهدوا معايا هذا لا فيديو. اليوم ان شاء الله جيتكم في لا فيديو رقم 11 اللي غادي نكملوا فيه ليكزيرسيس نيميرو 4 ديال تي دي تيرموديناميك اس ام بي سي اس 1. دونك كنعتذر على التاخر ديال لي فيديو اللي ما حطيتهمش شحال هادي. دونك كان عندي شي غلط كنت نقضيه، دونك عاد ساليت دابا. دونك نبداو على بركه الله. Donc l'exercice numéro 4, un système thermodynamique décrit par l'équation d'état F, PV, T égale 0. Les variables d'état P, V, T sont reliées entre elles par les relations suivantes. Donc عندك P, le variable ديالو VT, V le variable ديالو PT, و T le variable ديالو هو PV. Donc هنا قالك مونطري لي دو ريلاسيون، خصنا نمونطريو هاد جوج ديال لي ريلاسيون. دونك تابعوا معايا الله يرضي عليكم، غنعاود واحد الغابيل جينيرال على هاد بي في تي. دونك واخا درتهم من قبل ما فيها باس نعاودوهم دابا. دونك ليكواسيون دي غاز بارفي اللي هي بي في تيغال ان ار تي، الا ردينا هذه الطرف الاخر تولي بي في موا ان ار تي كتساوي 0. دونك هنا الفاريابل اللي هو بي فاريابل، في فاريابل، تي فاريابل. داكشي علاش كنكتبوا واحد الفونكسيون اللي هي اف دو بي في تي ايكال 0. دونك هذه هي اللي عطاونا هنايا، قال لك بان اف دو بي في تي ايكال 0. دونك ندوزو للثانيه اللي هي بي كتساوي بي دو في تي لي فاريابل اللي هو في تي. دونك تابع معايا مزيان الله يرضي عليك، غادي نجبدو من هنا بي. دونك عندنا بي في تيغال ان ار تي. دونك هنا الا جبدنا بي من هنايا، بي غتولي تساوي لنا اللي هي ان ار تي على في. دونك الفاريابل اللي هنايا هو تي و في، دونك بي كتساوي لنا بي دو تي في. دونك عاوتاني الا دزنا بغينا نجبدو في من هنا تولي في ايكال ان ار تي على بي. دونك الفاريابل هو تي بي، دونك في كتساوي لنا في دو تي بي. دونك هنايا الا دزنا الثالثه اللي غادي نجبدو تي كتساوي لنا اللي هي بي في على ان ار. دونك هنايا شكون لي فاريابل بي و في، دونك تي كتساوي لنا تي دو بي في. دونك هادشي هما اللي عاطينا هنايا، هادشي راه جبدناه من هاد الغولاسيون هادي. دونك نبداو تي دي ديالنا. اول كيستيون قالك مونطري لي دو غولاسيون سويفونت، هاد الغولاسيون هادي وهاد الغولاسيون هادي. خصنا نمونطريو بان دي بي سور دي في تي كونستانت فوا دي في سير دي بي تي كونستانت كتساوي 1، وهادي عاوتاني دي بي سور دي في تي كونستانت فوا دي في سير دي تي بي كونستانت فوا دي تي سور دي بي في كونستانت كتساوي موان 1. دونك الانطلاقه ديالنا غتكون ان شاء الله من هنايا. قلت لكم من قبل الا بغينا كيف ما هنا، كيف ما كتلاحظوا معايا الفاريابل ديال بي اللي هو في تي. دونك شوفوا معايا مزيان، الا درنا دي بي ها هي دي بي غتولي تساوي لنا اللي هي دي بي على دي بي على داك الفاريابل اللي قلنا هو في سور دي في. شكون غيكون كونستانت اللي هو الثاني. شوف معايا مزيان، هنا عندنا في تي، انا درت سيغ دي في، دونك كونستانت غتكون هي تي. في الثاني غندير دي بي سيغ دي تي، شكون غيكون كونستانت اللي هو في. دونك هنا غتولي لنا تي كونستانت فوا دي دو في بلس دي ديال بي سيغ دي دو تي افيك في كونستانت فوا دي دو تي. الا جينا لدي دو في، بغينا نديرو دي دو في، شوف معايا مزيان الله يرضي عليك، ركز معايا مزيان هنايا. دي دو في شنو غتساوي لينا؟ ها هي عندنا في كتساوي الفاريابل ديالها اللي هو بي و تي. دونك دي في غتولي تساوي لينا اللي هي دي ديال في على دي ديال بي افيك تي كونستانت فوا دي دو بي بلس دي دو في سور دي ديال تي فوا دي دو تي افيك هنا شنو اللي يكون عندنا كونستانت اللي هو بي. مزيان. دونك ركزوا معايا مزيان الاخوان، غادي نجيو نغومبلاسيو هاد دي بي بهادي اللي الفوق، غادي نغومبلاسيو هاد دي بي اللي عندي هنايا بهاد الغولاسيون هادي كامله. دونك غتولي عندي دي ديال في كتساوي لينا اللي هي دي دو في على دي دو بي تي كونستانت دونك غادي نغومبلاسيوها، غادي نفتح واحد القوس باش نعوضو، نفتح واحد القوس هنايا دي دو بي شنو كتساوي لنا اللي هي دي دو بي سور دي دو في. ها هي دي دو بي سور دي دو في avec t constante d de v plus d de p sur d de t v constante d de t شنو غيكون بلس زائد هادشي اللي كاين عندي هنا زائد دي ديال v sur d de t p constante fois d de t. مزيان. دونك شوفوا معايا الاخوان مزيان الله يرضي عليكم، هذه اللي درت هنا اونتر بارونتيز اللي هي دي بي. ها هي هذه هي دي بي اللي كتساوي لنا هاد لا فالور هادي.
دونك هنايا غادي نشرو، غتولي لنا هادي في هادي وهادي في هادي. دونك غتولي لنا دي دو في ايكال اللي هي دي دو في على دي دو بي اها افيك تي كونستانت مضروبه فوا دي دو بي sur d de v avec t constante fois d de v plus هاد البلوس اللي عندي هنايا d de v sur d de p d de v sur d de p avec t constante مضروبة fois d de p sur d de t d de p sur d de t avec v constante fois d de t plus d de v plus d de v sur d de t p constante fois d de t. مزيان. دونك دابا غادي نقلبوا على العامل المشترك بينات هادو اللي عندي هنايا. العامل المشترك بيناتهم سمحوا لي نقلب على واحد السيلو. العامل المشترك بين هادي وهادي ها هو هنا كاين دي تي كتعاود لي هنا ودي تي كتعاود هنا غادي نعملوا بها. دونك غتبقى لينا دي دو في غتولي لنا دي دو في ايكال دي دو في ايكال دي دو في سور دي دو بي افيك تي كونستانت فوا دي دو بي سور دي دو في تي كونستانت دي دو في. كتبوا دي دو في بلون مغاير باش تبان لينا واحد القضيه هنايا. ها هي دي دو في عقلوا معايا مزيان. بلس هنايا عندنا بلس غادي نعملو قلت لكم بالدي دو تي تولي لنا بلس دي دو في سور دي دو بي دي دو بي تي كونستانت فوا دي دو بي سور دي دو تي في كونستانت بلس دي ديال في سور d de t avec p constante. Donc هنا باش غنعملو قلت لكم غادي نعملو هنا بالدي دو تي اها نديرها بلون مغاير دي دو تي. دونك هنا الله يرضي عليكم هنا غادي ندير واحد المقارنه ركز معايا مزيان. غادي نقارن هادي مع هادي. ها هنا عندي دي دو في خصها تكون كتساوي دي دو في. عندي ايكواسيون خاص اكس تساوي اكس ايكغيك تساوي ايكغيك. دونك هنا عندي دي دو في خصها تساوي دي دو في وهادشي اللي كاين هنا خصو يساوي واحد باش الا ضربنا واحد في الدي دو في خصها تساوي دي دو في وهادشي كامل اللي هنا خصو يساوي زيرو. عقل مزيان هادشي خصو يساوي زيرو باش تبقى لي دي دو في هنايا كتساوي دي دو في وهادشي اللي عندي هنايا خصو يساوي واحد باش واحد في الدي دو في اللي هي دي دو في. دونك مزيان احنا غادي نديرو احنا دابا وصلنا لواحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف اللي وصلنا لدي دو في سير دو بي. ها هي دي دو في سور دي دو بي ها تي كونستانت فوا دي دو بي سور دي دو في تي كونستانت كتساوي لنا اللي هي كتساوي لنا واحد. دونك غنشوفوا واش هي هذيك ولا ماشي هي هذيك. دونك كملنا غير غادي